السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في القناه، قناة متنوعة حره. اول شيء فضلا منكم وليس امرا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وديروا لايك للفيديو الا جات على خاطركم، وما تنسونيش من تعليقاتكم المحفزه. المهم نبداو. بوكريشه كيقول في الفيديو اللي دار هو والزوجة ديالو بانه الذهب ما عرفوش فين هو، ما عرفوش واش تسبع ولا مخبى او لا ما كاينش. وكيقول لك اول ثاني حاجة بانها الدار اللي جالس فيها واللي جا ليها بانه ما عرفهاش حتى هي واش مكملة في الخلاص او لا ما مكملاش. يعني السيد كينعس فيها وكيصبح فيها وكيبات فيها ويتغدى فيها ويتعشى فيها وكيجمع عائلته فيها ويديروا الفيديوهات فيها ويديروا بحال هكا العرايض فيها. وقال لك هو ما عارفش الحريره ديال الدار واش مكملة بالخلاص ولا ما مكملاش بالخلاص نهائيا. كيدوخ علينا وحتى حنا غادي نمشيو معاه في الكلام ديالو وغادي نحصلوه بالكذوب ديالو. ما كاينش شي زوج ما كيعرفش المراة ديالو فين كاين داك الذهب وفين هاد الدار هادي. انت اكثر من اسبوع وانت جالس فيها وما عارفاش واش مخلصة ولا ما مخلصاش، وعلاش تشرات قبل ما تخرج انت هي باسبوع. سمعتيني كان على الزوجة ديالك انها تصبر هاد الايامات هادي اللي تخرج وديك الساعة تشوفها وتعرف شنو كاين، وانت جلستي هاد المدة هادي كاملة وما عارفش وتدير فيها الاعراضات وكتعيط على العائلة ديالك خوتك وامك وخارجين ضاحكين وما سولتي كاع الزوجة ديالك شنو الحل ديال هاد الدار. قولي لي، عاودي لي، ما طاحتش عليك واحد علامة استفهام؟ يعني هي كتبات كدواش وجبتي حتى وليداتك شفناهم دوشتي ليهم وكل شيء، وما طرحتيش السؤال شنو ال plan ديال هاد الدار، شنو واش مكملة بالخلاص على من درتي بسميت هاد الدار نهائيا. المهم بدا تيمدح لينا في الزوجة ديالو، ما عليناش مدح فيها، ولكن قال مسكينه هاد الزوجة ديالي تعذبات في الغياب ديالي وبقات كتطلع وكتهبط وحكا وتعرضت للعصا وتعرضت في الجسد ديالها من زعما من الطرف الاخر، وتعذبات بزاف ملي كان هو في سويسرا، وتحملات بزاف اللي ما يتحملو حتى شي حد، وطلعات وهبطات. وقال لك كانت كتعيش في هذا الواقع ديالهم هما، واحد الواقع المرير. يعني كيفاش انت كتعيشوا في الواقع المرير نتوما كتدخلوا على كل فيديو من الفيديوهات ديالكم المشوهه الزبابل ديال الفلوس، شي دار الديور، شي دار المحلات، شي شرا الطوموبيل، كل واحد شنو دار بهاد الفيديوهات المشوهه اللي ما كيعلموناش شي حاجة اللي نستافدوا منها نهائيا. هذه نقطة. النقطة الثانية السريعة كتقول بانها تعرضت للعصا وحكا ربي معاها ملي ما كانتش لابسه الذهب ديالها، ملي ضربها الطرف الاخر كون راح يدو لها السلسلة، كون راح يدو ليها الدبليج ديال الذهب، كنقطعوا ليها ال sac، التليفون ما شكون اللي حشاه في الصدر ديالو، سمعتيني. ومع العلم ان بنتك الكبيرة خرجت ونفات هاد الهضرة هادي وقالت بانها غير كتكذب، حتى واحد ما قاسها، حتى واحد ما هضر معاها، حتى واحد ما حتى شي حاجة. وكانت شي حاجة ديال بصح راه اول وحده تخرج بها هي بنتك وتقول لها شنو وقع وشنو وقع لينا، سمعتي. ولكن بنتك خرجات وكذباتها، يعني ما عندك علاش تمشي وانت ما كنتيش حاضر على هاد الواقعة وتقول لها حكا تعرضات للعصا في الجسد ديالها من الطرف الاخر. المهم دير واحد الضحكة. قال لك بوكريشه قنعاتو باش دير شي حاجة هي راسها، وهي تقول لي كيفاش قنعتك. المهم هنا ضربها بواحد المقله كما كتقول لك هي نهار اللي مشاو الفيديو ديال المرجان كتقول له ضربهم بمقله، ساعته هو هنا اللي ضربها بمقله. المهم ما عليناش اخوتي. قال لك عاوتاني كيحاربوا هاد السيدة هذه حيت تزوجات بالحلال وتيقولوا جات من الحرام، وحنا ما تنقولوش بانها جات من الحرام. انت اللي قلتيها فايت في واحد الفيديو او لا live، قلتي بان السريعة جبتيها من الحرام للحلال، انت اللي قلتي، حتى واحد ما تيقول، انت اللي خرجتيها من فمك. المهم المشاهدين عرفنا بان الذهب ما تباعش من خلال هذا الفيديو اللي داروا، بان الذهب راها مداتو لدارهم مخباه تمايا، وهذا الشيء كانوا كيقولوها الاخوات في القنوات ديالهم بان الذهب ديالها داتو خباتو ما كاينش. وهي دابا قالت في هذا الفيديو هذا، قالت بان الذهب راه كاين وما غاديش تجيبو، غادي تخبئو لبنتها، يعني ملي تكبر وتعطيه لها، وبنتها ديك الساعة ملي تكبر دير به اللي بغات. ولكن هو قال لها لا الذهب عادي تجيبيه، ماشي كتفقنا في الفيديو قبل ما نديرو فيديو اتفقنا غادي تجيبي الذهب وتلبسيه، صافي. قالت لك عادي تجيبو وغادي تبقى تستعملو وغادي تبقى تتمتع به. المهم عرفنا الذهب راه ما تباع ما حتى شي حاجة، اكدوا الكلام ديال الاخوات بان الذهب راه ما مخبع ما والو. وبالنسبة للدار قال لك خلصات النص، وحكا الا بغات يدخل معها شريك في الدار راه يبقى يخلص حكا الطريطات اللي مازالين، وحكا والواد راه صافي هكا. لا بغيتي تدخل معايا شريك صافي تخلص الطريطات اللي مازالين، ولا ما بغيتيش تخلصهم صافي هاد الدار بسميتي. هو باش مسح داك الفيديو اللي دار، هذاك الفيديو اللي دار اللي ناض عليه الصداع، وقالت لك الاهل ديالها ناضوا ما عجبهمش الحال وقالوا لها شنو هذا الشيء اللي دار، سمعتيني؟ قالت لك هي حكا راه انا كاع ما تفرجت في هذا الفيديو هذا، وهي راه كتفرج في القنوات وكتصنت على اللايفات ديال القنوات، ما كتفلت حتى شي حاجه. وجات حتى الفيديو ديال راجلها وقالت لك انا والله، كتحلف كتقول لك انا والله ما تفرجت، هكا كانوا كيجيوني هي التعاليق. المهم ما عليناش، داروا قسمه بيناتهم ورضات بوكريشه، هذاك الشيء علاش مسح الفيديو بلا ما يدخلوا علينا. داروا قسمه للدار والذهب غادي تجيبو. وصلنا لنهاية الفيديو خوتي خواتاتي، ما تنسونيش من اللايك للفيديو واشتركوا لي في القناة فضلا وليس امرا. مع السلامه.